أبزقنا قدام المنستر أبي أحمد علي نتوكلتي بوليتيكان بارتات أكيوم بزعبا خوينات زملكت زسعب حساب هبوم نيرام حسابتهم قدام المنستر مالأختي نبوليتيكانياتات تقراي طرح زي كونس كوينات نزحسبو أكلات زعاتقنا تكنولوجين حزي بس إحنا يزلنا وتادراو ساينسن طببن زلع على يخبلو دما بخمس سعب ملكعو نمفر راحون فتينهم أستنكن قدايقن بقلص عند التاكوت تنش زمن تغيروا زاري أردت مستعمت ينبرن يوقع አቅም ينبرن تكنولوجي እና ዛሬ ትንሽ ይለያያል እና በተቻለ መጠን ማክሲመም ውጊያ ብናስቀር ይሻላል ለምን እንደምታውቁት በባለፈው ውጊያ ያኔም ተናግሬያለሁ ከትግራይ ወጣቶች ከትግራይ እናቶች በላይ የተጎዳ ሰው የለም እና የሚያስገድሉ ሰዎች ይፎክራሉ እንደምታውቁት አስገዳዮች ይፎክራሉ ሟቾች ግን ጉዳዩን ሳያውቁ ይጠፋሉ ያ እንዳይፈጠር ነው ማክሲመም ትግስት ምናደርገው لوم دما مكتل بريزيدنت جيزيام محدار تግራይ አይተ አማኑኤል ሰፋ ኩሎም ረብሓታት ትግራይ በሰላማዊ መንገድ ንምረጋጋጽ ኩሉ ዓይነታት ጻዕር ክግበሩን ተንበል በሰላማዊ መንገድ እንተዘይተፈትሑ ግን ክብርን ሉዓላውነትን ትግራይ ተደፊሩን ተወሪሩን ከተርፊዩ ማለት ከም ዘይኮነ ክፍለጥ ይግባእ ክብሉ ንመንግስት ፌደራል መጠንቀቅ ተሐዘል መልእኽቲ መሐላሊፎም ኩሎም ብሔራዊ ረብሓታት ትግራይ በሰላማዊ መንገድ ንምረጋጋጽ كل عين سعرك الجبارين تنبل بسلامهم من قد تزيتفتحوا كبرون لعلاونة تقرأي تدفيرون توريرون كتر فيه مالت كم زي كنا كفلات للبحر شبرشتا ازي بخلتي وجعفات ناتقارد زخير زولون زتخارر مجلسات كلتيوم وقراتن من علبات نتقراي داقمنا بقيتشتن عقرقرن كيئتوا بزوحات وقرات دما سخفتاتاتهم الناقلت يركبو نلومن بقار عبتهم أبزر على أرزبات حمزلو مجلس خلتيوم أكلات أتوكرنا زسع مدب نابخاتكم كنا قربنا حاوركم ناترحو أقدمنا جن أوانا وحبرتات تقراي زانتان وعلون تقرلاين مفلات الشانل لا تارجت ميديا سبسكرايب مقبار أي ترسع إلنا كنا زخاخركم نفتو كلهم ربحات تقراي بسلامو منقد نمرقاقاز كل عينتات سعر خقبارين تنبل بسلامو منقد انتزي تفتحو كبرون لو ألاونة تقراي تدفيرون تخوريرون كترفيو مالت كم زي كونه مفلات إقباء كبلو مكتل بريزيدنت جيزيو محدار تقراي أيتا أماني لصفا قليت أتوم مكتل بريزيدنت نزوزولو يا أكل حمشاي كرمتب كيندا بزبل مري حساب لومي أبا كتما مقالة عدباباي رومانات بدمك أتب أبستخيرو على قليت أبت السلفي نبريزيدنت جيزيوم محدار تقراي لتنان جنرال تادس وردو كيلوم ملأخت زحلفو أيتا أماني لسفا وعلى بريتوريا كابز فرم 3 عامتات كملقو حيدة وارح ترحكواز طرفون تخنا تخصت أو كام بال زلالجن زاجيد وحش دحننا حزب تقراي كرقاقز كم زي كالا قليت حزب تقراي لو ألاو جزءاتو تمنتقلو كام مربتو تمازابيدون تسددون أب حسار مكرا كم زركب بمحبار منجز فيدرال نتب خوينات كود أوزي كالا بشمس معنات بريتوريا استقرست تقراي كتولو لوت كارتا ديموغرافي زاخلل نمغيار يتك أمرلو خمزو لون قليس حالفهم يوم إذا زبن أموال تاريخ تقراي انتسخات انزس ألمن يون تدو حالي بزوح مقنان يكونا حزب تقراي بهدموالو كبت فتناتات تفل يموي فلتون بمخانو عوشت انت لحلح فتنو يبرتع عوشت انت حبر دماغ تنسخي وتسنيه حزون اتمفتحي عوشت نعيزالو كلهم ربحاتات تقراي بسلامو منقد نمرقاقاز كل عينتات سعرخ تقباريون تبهال بسلامو منقد انت زي تفتحو كبرون لو علاونة تقراي تدفيرون توريرون كنبري مالات كم زي كوناقن كل ساب كردو ازقبع حق ازوالو اتوم مكتل بريزيدنت حزب تقراين بخمزي منجس فيدرال زخورو زولو خيارو نويح كخيد كم زي خلما أنا تسيرو محاليفهم كبير مصوعتي كبيرو محرنا زرقاقز حزب تقراي محرنا حريبو مرتبتو تمنقيرو
تفناقيلو تسديدون كبرتاتو تحديقو عددا ودات خميات حمام الموتن نتخون تفريدوه تحتسب قوي نبرمو مجلس زوم مكتل بريزيدنت بخمس ملكونا بخاتكم قريبنا دما قدامي منيستر أبي أحمد علي أبي هلو وانا وخنتها تدهيبهم أبي زقنا مس وكالة بوليتيكوان بارتيتات أبي زكايدو سفح صاني حيدوان سراويتهم زدلدلة بتكنولوجي استعادة كابت قدمي كلتن سلستن عمتات زنبرا لمدن عقمنون بزلع على بري خنت أنكيروني زركب كولدما لما راح تتقراي ملأخ تحليفهم يوم يعني نمت ناقر يالو كتقراي وطاتوች ከትግራይ እናቶች በላይ የተጎዳ ሰው የለም እና የሚያስገድሉ ሰዎች ይፎክራሉ እንደምታውቁት አስገዳዮች ይፎክራሉ ሟቾች ግን ጉዳዩን ሳያውቁ ይጠፋሉ ያ እንዳይፈጠር ነው ማክሲመም ትግስት ምናረግ ማክሲመም شغلات ألوان السماء عريقو واقع مسارتاو شغلات نهيرو إثيوبيا أبا عالم نمنبار كابزي متشوى هاقرات أباك أدمي تقميت أبتركو اللوكيزي سرعات بلسقناقن واتهدراو حايلو نمدلدال بدروناتن نفرتو نمدرجاو واترو وقحت أبحي يخسر رحزر رأى نايت إيد فوريكا مريقا حدش نايدرون ممرت تكال هاريس أبا مبال ترقاقامي بمنقستان تلفزيونات أبا زهاقر نزنك أساق سعودقات مالأختي حلف اللوخ زبل منقست فيدرال أبا زقناقن قلس بزقوان قوانقوا نتقراين مرحت تقراين قدما منيستر أبي أحمد أبا قدمي توكلت بوليتيكوان بارتات كوينام نمرحت تقراين سراوي تقراين نمفر راحين فتينام እና የትግራይ ጉዳይ ብዙ የማይገደን ማያሳስበን አይምሰላችሁ ያስጨነቀን ጉዳይ ግን በግልጽ እንድታቁት ትንሽ ዘመን ተቀይሯል ዛሬ 4 ዓመት 5 ዓመት የነበረን የውጊያ አቅም የነበረን ቴክኖሎጂ እና ዛሬ ትንሽ ይለያያል حموش تخرمتي أبا كندان داسن كوينام كرفحنا برا يمروحون زلو زيقاتات كما بوليتيكاو مسارحتات أبا تقراي زركب سرعات جهو تتقيمور لهم اللخولو زقلسو قدما منيستر أبي أحمد نحنا لومون انتخنا نابا ولك آيتن حموران تمازابلتن مملاس دلواتينا خولي أمقليت تفناقلو سوچ مملسن بيملكت 100% ዝግጁ ነን እኛ 100% ነበርን ነን ራያኮ መልሰናል ራያ ተመልሰዋል የተፈናቀሉ ሰዎች ወልቃይትም እንደዛ አይነት ፍላጎት ነው ያለን ከጊዜያዊ መንግስቱ ጋር የተነጋገርን ነው በእኛ በኩል እነዚያ ዜጎች ለፖለቲካ ፍጆታ መጠቀሚያ ሳይሆኑ ቦታቸው ቢመለሱ ከማንም በላይ ኢትዮጵያ ታተርፋለች እንተኾነ ውሕስኑ ኣብዘ ተረጋገጸ ልክ ከምትናይ ጸለምቲ ተማዛበልቲ በሓደ ጊዜ እቲኻ እንደገና ኣብ ሰለስቲ ዝምለሰሉ ኣገባባት ከይፍጠር እተው ዘሎ መሓውራት ኣብ ክንዲ ምፍራስን ነተማዛበልቲ ዝምቹ ውሑስ ሰላምን ጸጥታን ኣብ ክንዲ ምርግጋጽ የተከዜ ዝበልዕ ጥቕ ሓይሊ ኣብ ምዕራብ ትግራይ ዘደራጁ ዘሎ መንግስቲ ፌደራል እቲ ምምላስ ተማዛበልቲ ብኸመይን ኣበይን መዓዝን ይኸውን ዝብሉ ሕቶታት ግን ከይመለሶም ይሓሊፉ በትበለበት ግን ብኽልቲኡ ጫፋት ዝወፁ ዘሎ መግለጽታት ንትግራይን ህዝቢ ትግራይን ናብ ሓሳረ መከራ ዳግም ዘእትዉ ከይኾኑ ሸቕሎት ብዙሓት ነበርቲ ዘኽልል ኮይኑ እውን ቀፂሉ ውዒሉ ኣሎ